سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها ألفتي وتسلم بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبعز بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء وأسألك يقينا صادقا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك وأسألك رحمة لا بها شرف الكرامة في الدنيا والآخرة ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء وإن قصر وافتقرت إلى رحمتك
كما تجيرني من البهور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الصبور ومن فتنة القبور. من خير وعدا وحدا من عبادك أو خير أنت معطيه أحدا من خلقك فإني أرغب إليك فيه وأسألك يا رب العالمين. نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء منا ومنك الإجابة وهذا الجود وعليك التكلان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ذا الأمر الشديد والأمر الرشيد وأسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود وركع السجود والموفين بالعهود إنك رحيم ودود وإنك تفعل ما تريد. سبحان من تعتم بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا الله. سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان ذي الهيبة والبهاء سبحان ذي العظمة والكبرياء سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا بسمعي ونورا ببصري ونورا بشعري ونورا ببشري ونورا بلامي ونورا بدمي ونورا بمخي ونورا بعظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم اجعل لي نورا واتني نورا وزد نورا على نوري يا مقدر الأول والشهور صل على النبي محمد وآله.
وصبرا على بليتك وخروجا عن الدنيا إلى رحمتك. اللهم اجعل خواتيم أعمالنا رضوانك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض ويا غياث المستغيثين. نسألك بنور وجهك الكريم أن تحيي قلوبنا وأجسامنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.